مرحبا. من أهم المعلومات التي يتم جمعها خلال الجولات الحقلية الإحداثيات. لفترة طويلة كان جمع الإحداثيات يتم عبر استخدام جهاز الGPS، وبعض القائمون بأعمال المسح الحقلي كانوا يعمدون إلى كتابة هذه الإحداثيات وتدوينها في الاستمارات أو تسجيلها في دفتر الملاحظات. إلا أن التقنيات الحديثة مكنت من استخدام الموبايل، وهو أداة التصوير الأولى المنتشرة في هذه الأيام، من التقاط صور وتسجيل قيم الأحداثيات في خصائص هذه الصور، وتؤمن نظم المعلومات الجغرافية أدوات لإنشاء خرائط تتضمن هذه الصور، ومن ضمنها برنامج QGIS. سوف نقوم بجولة حقلية من أجل التدرب على عمليات التقاط الصور وإضافة الإحداثيات إلى هذه الصور، ثم وضع خريطة لها، وهذا مفيد جدا خلال الأعمال الحقلية لمعظم الجيولوجيين والجغرافيين والمهندسين وحتى السياح. لنبدأ. مرحبا، وصلنا إلى النقطة الأولى، وسوف أحاول أن ألتقط صورة. وميزة هذه الصورة التي ألتقطها هو أنها مزودة بإحداثيات. لدي هذا الموبايل، هذا هو جهاز الموبايل الذي أحمله. سوف أقوم بتفعيل خاصية الموقع أو التقاط الصور. لنبدأ. وصلنا الآن إلى النقطة الثانية، لنلتقط صور. خاصية الموقع لا زالت فعالة. مرحبا، وصلنا إلى النقطة الثالثة. سنعيد ما فعلناه وما تدربنا عليه بهذا الجهاز. مرحبا، وصلنا إلى النقطة الرابعة. هذه النقطة اخترناها لأنها تقع ضمن قناة مياه سطحية جافة. سنلتقط هنا صورة ونعيد ما فعلناه بهذا الجهاز. هيا.
مرحبا، هذه هي النقطة الأخيرة الخامسة. سوف نعيد ما فعلناه في النقاط السابقة من أجل التدرب على عملية التقاط الصور مع الإحداثيات، وبهذا الجهاز. بعد أن عدت إلى المكتب، قمت بنسخ الصور التي التقطتها إلى مجلد يناسبني. هذه هي الصور التي التقطتها موجودة في هذا المسار. يبدو أنني التقطت أكثر من صورة في ذات الموقع، لا يهم، لاحقا سوف أقوم بحذف الصور التي لا أحتاجها. لنختبر أحد الصور. نقرأ على الصورة، ثم كبسة زر يمين من الفأرة، خصائص Details، تفاصيل. ها هي الإحداثيات موجودة هنا: خطوط الطول وخطوط العرض والارتفاع عن سطح البحر في قسم GPS من تفاصيل الصورة. سأقوم بتشغيل QGIS الآن. لا يتم عرض نافذة المستعرض لدي، لذلك سأقوم بإضافتها. أقف هنا فوق أحد أشرطة الأدوات وكبسة زر يمين، فعل براوزر بانل. ها هي نافذة المستعرض. سوف أقوم بإضافة الأوبن ستريت ماب إلى مشروعي، ثم أذهب إلى Processing، معالجة، تول بوكس، صندوق الأدوات، وهنا سأكتب كلمة فوتو، وأجد هذه الأداة استيراد صور الموسومة مع الإحداثيات Import Geotagged Photos. في صندوق الحوار هنا يطلب مني البرنامج أن أدله على مكان وجود الصور التي تحتوي على إحداثيات. من هذا الزر Browse سوف أقوم بالاستعراض إلى مكان وجود الصور. قمت بالاستعراض المجلد الذي توجد فيه الصور. Select Folder، أختار هذا المجلد. لدي هنا Photos. سينشئ البرنامج هنا شريحة مؤقتة Create Temporary Layer. سأبقي هذا الخيار. لاحقا يمكنني أن أحولها إلى شريحة دائمة، وهنا لدي خيار يمكنني من الاحتفاظ بأسماء الصور التي ليس بها إحداثيات. ثم أعطاني البرنامج رسالة هنا باللون الأحمر تفيد بأن 4 صور من الصور الملتقطة لا يوجد فيها إحداثيات. هذه هي الشريحة التي أنشأها البرنامج من إحداثيات الصور. كبسة زر يمين، ثم فتح جدول التوصيف Attribute Table، لأجد هنا مسار الصورة واسم ملف الصورة، وأيضا مرة أخرى مسار الصورة والارتفاع عن سطح البحر وقيمة خطوط الطول وقيمة خطوط العرض، وأيضا زمن التقاط الصورة. الآن Zoom to Layer، بتغيير رمز صور. اختار هذا الرمز، اختار اللون الأزرق. هذه هي المواقع ال5 التي قمت بالتقاط صور قربها. لدينا هنا صورة في الموقع، هذا الموقع. لدينا 3 صور هنا في هذا الموقع. لدينا هنا صورة في هذا الموقع، 3 صور في هذا الموقع. لدينا صورة في هذا الموقع، وهنا صورتان، وهنا صورتان، وكلها مزودة بالإحداثيات. بطبيعة الحال يمكنني أن أحذف الصور التي لا أحتاجها. من هنا من شريحة فوتوز جوجل Editing، فعل خيار تحرير الملف. إذا هنا لدي صورتان، سأقوم باختيار إحداهما أحذفها. هنا لدي صورة، الأمور سليمة. هنا لدي 3 صور، سأختار أول صورة وأحذفها. لدي صورتان، سأختار هذه الصورة وأحذفها. هنا لدي صورتان، سأختار صورة وأحذفها. وهنا لدي صورة. ثم أحفظ عملي وألغي تفعيل تحرير الشريحة. Zoom to Layer. ها أنا لدي 5 صور في النقاط ال5 التي التقطتها. هي هذه الصورة هنا، هذه قناة الري التي تحدثنا عنها. الآن باستخدام أداة Identify Features، تحديد السمات، النقر أي نقطة من هذه النقاط، يظهر لي البرنامج
هذه الصورة الملتقطة في هذه النقطة. هذه هي الصورة التي التقطت بالقرب من قناة الري. استعرضنا في العمل المكتبي كيفية إنشاء شريحة خاصة بالنقاط التي تم التقاط الصور فيها وعرض هذه الصور واحدة تلو الأخرى. شكرا. استعرضنا في هذا الفيديو أحد أهم وأقوى التكنولوجيات الحديثة التي تسهل علينا الأعمال الحقلية، وهي تقنية إضافة الإحداثيات إلى الصور الملتقطة بأجهزة الموبايل. أصدقائنا الأعزاء، لا تنسوا الاشتراك في قناة تقمان التعليمية وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، مشاركة القناة مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة.